السلام عليكم. مع ظهور مرض كورونا كوفيد-19 الذي يعتبر من أسرع الأوبئة انتشارا حول العالم، ظهرت لنا أيضا الكثير من التجارب والدراسات وثيقة الصلة بالمرض والمرضى، والتي تمت وتتم في الوقت الحالي في كثير من الدول. وسأستعرض الآن الطرق المتبعة لدى العلماء والتي يعتقد بأنها تعالج المرض والأعراض المصاحبة لها أو حتى الارتقاء إلى الوقاية. Aralen and Laconan Anti-Malarial Drugs كلوروكوين and hydroxychloroquine. لأكثر من قرن استعمل هذا الدواء لعلاج الملاريا، والذي يسببه كائن طفيل الذي يختلف عن الفيروس شكلا وموضوعا. أظهر هذا الدواء نتائج واعدة إبان أزمة مرض سارس، ووجد أيضا أنه مفيد في العلاج والوقاية من الكورونا. وفي الصين تم استعمال عقار كلوروكوين لعلاج الحالات الحرجة. يحذر من استعمال بلاكونيل بغياب إشراف طبي لتجنب مخاطره والتقنين استخدامه لأصحاب الحالات المستهدفة. كاليترا HIV drugs lopinavir and ritonavir المستخدم في علاج الإيدز استخدم أيضا في أمراض السارس والميرس. أظهر العقار شهرة واسعة لعلاج كورونا، ولكن في دراسة مهمة أجريت في الصين على 199 حالة كورونا لم تظهر للعقار نتائج مجدية أو شافية. أفيغان أنتي-فلو دراج فافيبيرافير تم اعتماد هذا العقار المعالج للكورونا في الصين لعلاج أعراض الكورونا، حيث أظهر المرضى المتناولين له معدلات شفاء سريعة وأعراضا أقل حدة. يستعمل هذا العقار الآن في اليابان بقصد البحث والتجربة، ولم يتم اعتماده من الشركة اليابانية المصنعة فوجيفيلم فارماسيوتيكالز لعلاج الكورونا حتى هذه اللحظة. إيبولا دراج ريمديسيفير نشر في مارس الماضي على لسان روس إلوارد مستشار المدير العام لمنظمة الصحة العالمية WHO قوله بأنه العلاج الوحيد في الوقت الحالي الذي نعتقد بأن له فعالية حقيقية، حيث أظهر هذا الدواء نتائج مبشرة في كل من الصين والولايات المتحدة. يشار إلى أن هذا الدواء كان قد استخدم لعلاج الإيبولا الذي ظهر في جنوب السودان وفي مناطق أخرى في أفريقيا في السنوات القليلة الماضية. انترفيرون بيتا lung disease drug أظهر هذا العلاج أيضا نتائج واعدة مع الكورونا، كما كان مع سارس وميرس سابقا، وتم جمعه مع علاج الإيبولا ريمديسيفير لعلاج مثل هذه الحالات. Antibody therapies blood plasma وهي الأجسام المناعية الناشئة من دخول الفيروس المتكونة في الحالات المتعافية، ويمكن استعمالها بشكل فعال، وهو ما تقوم عليه وكالة الغذاء والدواء الأمريكية والوكالات العالمية لتجربته وبيان مدى فعاليته وسلامته. COVID-19 vaccine مع ظهور 44 تطعيم محتمل للكورونا بنهاية مارس الماضي حسب منظمة الصحة العالمية، فاثنان فقط ما تم تجربتهم سريريا، واحد في الصين بواسطة وزارة العلوم والتكنولوجيا الصينية، والثاني في الولايات المتحدة برعاية المعهد الوطني للأمراض المعدية والحساسية. يقول الدكتور أنتوني فاوتشي مدير ذات المعهد بأن اعتماد لقاح للعامة لا يمكن إلا بعد سنة على الأقل. Over the counter COVID-19 home treatment بالرغم من كون هذه الأدوية تحت الاختبار لعلاج الحالات المستعصية لمرض كورونا، فإن مركز مكافحة الأمراض CDC يقول بأنه ما زال يمكن للناس علاج كورونا داخل المنزل، بل والشفاء منه بإذن الله. ولتحقيق ذلك يمكن توفير الأدوية الخافضة للحرارة والمسكنة للألم مثل الباراسيتامول والإيبوبروفين وغيرها. راقب جيدا المكونات، وإن لم تعرف فاستعن بالصيدلي في ذلك وفي كيفية الاستعمال. Home remedies زنك، فيتامين D and فيتامين C الفيتامينات والمكملات أثبتت فعاليتها في الأوبئة أيضا، فالزنك على سبيل المثال يقلل فترة العدوى الفيروسية ويساعد الجسم على تكوين كرات الدم البيضاء المكافحة للأمراض. فيتامين د ودوره في عدوى المجرى التنفسي حسب عدة دراسات بتقول منظمة الصحة العالمية بأن أمراض الجهاز التنفسي كالضرن والالتهاب الرئوي يصاحبه عادة نقص في هذا الفيتامين. فيتامين ج أو فيتامين سي تم استعماله في مستشفى صيني وقت أزمة كورونا، حيث خواصه المضادة للأكسدة جعلت الباحثين يأملون بدوره في إنقاص التهاب الرئة، وهو العرض الذي يؤدي إلى الوفاة. كما أن معززات المناعة الموجودة في عشبة الإكينيسي والثوم والبصل والجنزبيل ومنتجات العسل كلها بدورها مهمة لمثل هذه الحالات. نلتقي بكم على خير، والسلام عليكم.